السلام عليكم ورحمة الله. تعلمنا بالجلسة السابقة أو بالفيديو السابق إنه كيف نحن نفعل هو القاعدة أو هو الخدمة على السيرفر كوظيفة أو كرولز اللي هي الأكتيف دايركتوري. بعد ما فعلنا الأكتيف دايركتوري لازم نتعلم كيف نحن ننشئ مستخدمين على السيرفر، حسابات المستخدمين اللي راح يرتبطوا معي بالدومين الموجود عندي. كيفية إنشاء المستخدم، راح نروح على قائمة ستارت، ندخل على administrative tools. بعد تفعيل Active Directory راح يظهر عنا شيء اسمه Active Directory Users and Computers. ندخل على هذا الخيار، راح تظهر قدامنا الشاشة الظاهرة أمامكم هلا. طبعا هون راح نشوف نحن راح نروح نوقف على اسم الدومين. ما أنا شايفين اسم الدومين عندي ahmed.com. راح أفتح اسم الدومين، لاقي آخر شيء عندي هو Users أو مستخدمين. بوقف على Users وبنقر باليمين، باخذ نيو يوزر، مستخدم جديد. طبعا هون راح تظهر عندي هاي المربع الظاهر امامكم او النافذه الظاهره امامكم. راح يطلب مني الفيرست نيم، الاسم الاول للمستخدم. راح اكتب اسم. راح يطلب مني اللاست نيم او الاسم الاخير او الكنية. طبعا هاي خاصه بالمستخدم. هون راح يطلب مني يوزر لوجين نيم، هو الاسم اللي انا راح ادخله وقت اللي يسجل دخول من أي جهاز راح يدخل للدومين أو راح يتصل بالسيرفر. راح أختار أي اسم. هون بهاي القائمة راح أختار اسم الدومين. طبعا هون حاليا ما في غير دومين واحد اللي هو اللي @ahmed.com. بعدها راح أختار next. بعد ما أختار next راح يطلب مني الباسورد أو تسجيل الباسورد الخاص باليوزر. طبعا هون بيطلع عندي 4 خيارات تحت الباسورد. الخيار الأول عم يقول user must change password at next login، يعني مجرد ما إنه هلا أنا أنشأت اليوزر عندي وأعطيت اليوزر نيم والباسورد للمستخدم راح يسجل دخول. بس إجا راح يسجل الدخول راح يطلب منه مباشرة السيرفر يرجع يعيد وضع باسورد جديد. تمام. بالنسبة لليوزر. أما الخيار الثاني راح يطلب user cannot change password. اليوزر اللي راح يسجل دخول باسم المستخدم اللي حاليا أنا عم بنشئه ما راح يقدر يغير الباسورد وقت يسجل الدخول. الخيار الثالث password never expires. expires password never expires. يعني إنه السيرفر بالحالة العادية راح يطلب بعد فترة تغيير الباسورد. هون وقت بختار هذا الخيار فهذا بيعني إنه كلمة السر أو الباسورد كلمة المرور غير منتهية الصلاحية أبدا، يعني ما في داعي لتغييرها بكل فترة. accounts is disabled. الحساب معطل. في حال دخل هذا اليوزر راح يعتبر إنه هذا الحساب معطل. تمام. راح أكتب أنا هون باسورد. هون بيطلب مني إعادة كتابة الباسورد. طبعا الباسورد لازم تكون معقدة. راح أختار أي خيار منهم بحسب ما أنا بدي. راح أطلب منه you cannot check both user. تمام. راح أترك له الخيار الأول next. هلا بيقول لي إنه تم إنشاء المستخدم على الدومين اللي اسمه ahmed.com. الفول نيم له هو أحمد المصري. يوزر نيم أو يوزر لوجين نيم الاسم الخاص بتسجيل الدخول. وعم بيقول لي إنه the user must change the password at next login. وقت راح يرجع يعمل تسجيل الدخول لأول مرة راح يطلب منه تغيير الباسورد. راح أعطيه فينيش. هلا بلاحظ إنه صار عندي هون حساب باسم أحمد المصري. طبعا هذا الحساب لو ضغطت عليه ضغطتين أو جيت ضغطت عليه باليمين ودخلت على properties خصائص هذا الحساب راح لاحظ بتبويب جنرال هون ممكن أنا أعدل الاسم، الاسم الأخير، disabled name، الاسم اللي راح يظهر قدامي. ممكن نحط معلومات تانية، تليفون نمبر، إيميل،
إلى آخره. راح أروح لخيار account أو الحساب. طبعا هون فيني أغير اسم الدخول أو الاسم اللي راح سجل فيه دخول كيوزر نيم على السيرفر. هون عندي الخيارات اللي شفناها من شوي، إنه اليوزر راح يطلب منه تغيير كلمة المرور عند تسجيل الدخول. اليوزر ما راح يقدر يغير كلمة السر وقت راح يسجل دخول. password never expired، الكلمة غير منتهية الصلاحية. طبعا في خيارات كتير هون راح نلاقيها. account is disabled، الحساب معطل، smart card عن طريق بطاقات التأمين إلى آخره. طبعا هون في عنا خيار إنه نحن ممكن هذا الحساب نعطله بعد فترة، يعني نعطي حساب مؤقت لأي مستخدم. في حال اخترت never فالحساب ما راح يتوقف أبدا. أما في حال اخترت end of راح شوف حدد التاريخ اللي راح يوقف فيه الحساب، ايمتى لازم يوقف هذا الحساب. أنا اليوم مثلا انشأته كان 30 شهر 30/11/2018، بدي هذا الحساب يوقف ولنفرض ب 15/12، فبروح لشهر 12 وبختار بالتاريخ 15. تمام. هلا في يوم السبت 15/2018 15/12/2018 راح يوقف هذا الحساب وراح يدخل أي يوزر راح يعمل لوجين عن طريقه، راح يعطيه راجع مسؤول النظام بسبب إنه الحساب معطل. تمام. في حال اخترت نيفر فراح يعطيني إنه هذا الحساب بشكل دائم ما راح يتعطل.